Bonjour, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, nous avons étudié la leçon de la lettre de remerciement de la lecture. هنايا عطاونا واحد التمرين تمهيدي. المهم غادي نخرجوا معكم ونوليو ندخلوا في الدرس ديالنا. Produire des lettres de remerciement تعلم رسائل الشكر. En petit groupe, observez les documents suivants puis répondez à la question. فواحد المجموعة صغيرة غادي تلاحظوا هاد الصور وغادي تجاوبوا على السؤال اللي غادي يطرحوا لكم. Dans une conversation sur les réseaux sociaux Facebook, Twitter, Instagram, on peut exprimer des émotions en utilisant des émoticônes. Quels sentiments les émoticônes suivants expriment-ils? قالك في وسائل التواصل الاجتماعي فيسبوك وتويتر وانستغرام نقدروا نستعملوا واحد التعابير رمزيه. قالك اين تعابير كيعطيوهم لنا هاد التعابير الرمزيه هادو، اين تعبير اللي كيوجهوا لنا هاد التعابير الرمزيه. هذا كيفكر، اذا التفكير، تعبير ديال التفكير، اذا لو بونس اون فرونسي سي لو بونس. هذا كيرفض شي حاجه دونك لو روجي الرفض. هذا كيقبل شي حاجه دونك لابروباسيون القبول. هذا معصب غضبان سي لو كولير الغضب. هذا كيرحب بشي واحد سي لا بيانفوني الترحيب. هذا كيفكر في شي حاجه لا مندهش من شي حاجه سي ليطونمون. غادي اللي سحبلو ان هادو تمارن ولا شي حاجه، هادو ماشي تمارن، هادو غير الانشطه اللي كيقولك، هذيك الانشطه اللي غادي ديروهم في هاد السيمانه ديال ليكتور لونغي كومونيكاسيون لورال ليكري، كيعطيوكم العناوين ديالهم. دونك غادي ندخلوا في الدرس ديالنا لا ليكتور دو ريميرسيومون. غادي نقرا لكم هاد التكست sous forme d'un lettre وغادي نشرحه لكم en arabe. مكناس le 13 mars 2017 لمياء الرادي 39 rue القدس البساتين مكناس à madame la directrice de l'école des métiers et des arts avenue du Zalmouravid حمرية مكناس. مكناس 13 في شهر مارس 2017. لمياء الرادي رقم ديال الشارع 39 شارع القدس حي البساتين في مكناس. إلى سيدة المديرة مديرة مدرسة الفنون مهن الفنون والحرف اليدوية حي الحمرية بمكناس. objet remerciement الهدف هو الشكر. Madame la directrice سيدة المديرة. J'ai l'honneur de vous écrire pour vous exprimer mes sincères remerciements et ma profonde gratitude pour m'avoir accordé l'autorisation d'effectuer mon stage de formation dans votre école. L'expérience que j'ai vécue dans votre établissement m'a permis d'acquérir de nouvelles connaissances grâce aux compétences professionnelles de vos formateurs qui n'ont épargné aucun effort pour rendre les conditions de mon stage du plus agréable qu'ils ont. Soyez remerciés. Avec toute ma reconnaissance, avec toute ma reconnaissance, je veux près d'agréer, madame, l'expression de ma plus haute considération. واحد البنت كتبت سميتها لمياء الرادي، كتبت المديره ديالها كيشرفني انني نكتب لك هذا التعبير عن خالص الشكر ديالي والامتنان ديالي العميق لانك منحتيني انني نجري واحد الدوره تدريبيه في المدرسه ديالك، ومكنتني هاد التجربه اللي عشتها في المؤسسه ديالك من انني نكتسب المعرفه واحد المعرفه جديده بفضل المهارات ديال المهنيين ديال المدربين ديالك اللي بدلوا واحد الجهد كبير باش يديروا لنا واحد الظروف تدريبيه رائعه جدا، وكنشكرهم بزاف. مع كل امتناني
كنطلب منك سيداتي انك تقبلي مني هاد التعبير، هاد الرساله اللي صيفط لك، ومع احتراماتي لك. لمياء الراضي هنايا كيديروا لا سيناتور، هنا لا سيناتور التوقيع. بون صافي انا شرحت لكم هاد النص. غادي ندوزو لي زيكزارسيس de compréhension. D'après le titre, les coordonnées de l'émetteur et des récepteurs, à quel type de lettres t'attends-tu? العنوان والمعلومات ديال المرسل والمعلومات المرسل إليه. شنو هو النوع ديال هاد الرسالة؟ النوع ديال هاد الرسالة هو c'est une lettre de conventionnelle. la lettre conventionnelle هي رسالة تقليدية. Bon, غادي ندوزو لا دوزيام exercice. répondre par vrai ou faux. غادي تجاوب بنعم أو لا. il s'agit d'une lettre de vœux. واش هذه رسالة الرغبات. il s'agit d'une lettre de demande d'autorisation. واش هذه رسالة طلب الإذن. il s'agit d'une lettre de remerciement. واش هذه رسالة شكر. il s'agit d'une lettre de condoléance. واش هذه رسالة ديال التعزية. فو هنا غادي نكتبو فو، هذه ماشي رساله ديال الرغبات، حتى هذه ماشي رساله ديال طلب الاذن. فو هذه رساله ديال الشكر. فغي لا ليتر دو ريميرسيمون. واش هذه رساله ديال لو كوندوليونس ماشي رساله ديال كوندوليونس التعزيه، هذه رساله ديال الشكر. هنا فو. صافي غادي ندوزو لا 3e exercice. où et quand la lettre a-t-il été écrit. فين وفوقاش تكتبت هاد الرسالة؟ تكتبت في مكناس le 13 مارس 2017. تكتبت في مكناس 13 شهر مارس 2017. ندوزو ل 4e exercice. qui en est l'émetteur, qui en est le récepteur. شكون هو المرسل وشكون هو المرسل إليه. l'émetteur est لمياء الراضي. le récepteur est madame la directrice. المرسل هو لمياء الراضي، المرسل إليه هي سيدة المديرة. ندوزو لا 5e exercice de développe et je réinvestis. pourquoi l'émetteur remerciait-il le destinataire. علاش المرسل شكر المرسل إليه. المهم غادي نقول لكم علاش. pour avoir accordé l'autorisation d'effectuer son stage de formation dans votre école. شكرات هذيك البنت اللي سميتها لمياء المديرة، حيت هي منحاتها واحد الإذن بأنها تجري الدورة التدريبية ديالها في المدرسة ديال هذيك المديرة. غادي ندوز دابا لا 6e exercice. en plus de la directrice de l'école qui d'autres remerciait-il. pourquoi. من غير هذيك المديرة ديال المدرسة شكون اللي شكرات هذيك البنت واحد اخر وعلاش شكراتو. il remerciait les formateurs car ils n'ont épargné aucun effort pour rendre les conditions de son stage du plus agréable. شكرات هذوك المدربين حيت هما بذلوا واحد الجهد كبير بانه يكون التدريب ديالهم الداخلي يكون ممتع جدا وفي واحد الظروف جميله. غادي ندوزو l'exercice 7. comment l'émetteur s'adresse-t-il à la directrice. souligne les indices qui le montrent dans le texte. كيفاش المرسل كتب هذيك الرسالة بأي طريقة كتبها للمديرة وسطرنا على العبارات اللي كتدل على هذا الشيء. l'émetteur s'adresse à la directrice poliment. المرسل كتب هذيك الرسالة للمديرة بأدب، طريقة مؤدبة. غادي نوريكم العبارات اللي خصكم تسطروا ليها. مدام لا ديريكتريس جي لونور دو. تا هما غادي تسطروا ليهم. غادي تسطروا على جو فوري داغري وغادي تسطروا حتى على مدام. ها هي غادي نسطروا حتى على مدام. سطرنا دابا على 4 ديال الحوايج. غادي ندوزو الجوتيان. قال لك كومبليت بار
respect et politesse, la lettre de remerciement, la structure, apprécie, destinateur, gratitude. Respect et politesse الاحترام والأدب, la lettre de remerciement رسالة شكر, la structure شكل, apprécie شي واحد كيقدر على شي حاجة يقدر, destinateur المرسل إليه, gratitude gratitude بحال الأدب, الامتنان gratitude الامتنان. Dans la lettre de remerciement, l'imiteur montre au destinateur qu'elle apprécie ce qu'il a fait pour lui et lui exprime sa gratitude avec respect et politesse. La structure de la lettre de remerciement est la même que celle de la lettre de demande d'autorisation que tu as déjà étudiée. قالك في رسالة ديال الشكر المرسل كي يظهر المرسل إليه أنه كيقدر كل حاجة دارها من أجله وكيعبر له على الامتنان ديالو باحترام وأدب. والشكل ديال رسالة الشكر هو نفس الشكل ديال رسالة طلب الإذن اللي قريتيها قبل. المهم غادي ندوزو دابا j'applique et je transfère. nomme les différentes parties de la lettre. غادي تسمي الأجزاء المختلفة ديال هاد الرسالة وغادي تسطر لها التعابير ديال الشكر وديال الأدب. et souligner les expressions de remerciement et de politesse. المهم هاد لا بارتي هادي كنسميوها lieu et date. هاد لا بارتي كنسميوها les coordonnées de l'imiteur. هاد لا بارتي كنسميوها les coordonnées de destinateur. هاد لا بارتي هادي كنسميوها l'objet. هاد لا بارتي formule d'appel. هاد لا بارتي cours du texte. هاد لا بارتي هادي كنسميوها formule de congé. هاد لا بارتي هادي كنسميوها signature. هادي ما داروها لكمش ولكن انا درتها لكم باش تفهموا اكثر. قال لك souligne les expressions de remerciement et de politesse. غادي تسطر على التعابير ديال الشكر والادب. المهم غادي نسطروا عليهم هنايا مدام لا ديريكتريس ديال لو politesse غادي نسطروا عليها j'ai l'honneur de التعابير ديال البوليتيس ديال الادب. وهذه vous écrire pour vous exprimer mes sincères remerciements et ma profonde gratitude. هذه غنسطروا عليها حتى هي حيت هي من التعابير ديال لي زيكسبرسيون دو ريميرسيومون, تعابير الشكر. غادي نسطروا على هذه حتى هي تعابير الشكر avec tout ma reconnaissance je veux près d'agré. هذه التعبير ديال البوليتيس ديال الادب qu'ils ont soient remerciés. تعابير ديال الشكر. مدام تعابير ديال la politesse الادب. l'expression de ma plus haute considération تعبير ديال غادي تسطروا عليها حيت هي التعبير ديال الشكر. غادي ندوزو للتتمه ديال الدرس في لوطر باج. قال لك je réagis pour remercier sur les réseaux sociaux. utilise des phrases ou des émoticônes pourquoi. قال لك في رسالة ديال في وسائل التواصل الاجتماعي كتشكر وانك تستعمل واش كتستعمل الجمل والتعابير الرمزيه واش كتستعملهم وي او نو بوركوا وعلاش. انا غادي نقول لكم الوجهه ديال النظر ديالي. جو رياجي وي كنستعملهم نعم parce qu'ils expriment mes remerciements et ma gratitude. كنستعملهم حيت هما كيعبروا على الشكر ديالي والامتنان ديالي. اللي بغى يكتب شي تعبير من غير هذا ماشي مشكل. المهم انا وريتكم الوجهه ديال النظر ديالي في هذا الشيء. بون سي لا فان دو لا لوسون. بون كنتمنى انه يعجبكم الفيديو. ما تنساوش ديروا جيم الفيديو وتشتركوا في القناه وتفعلوا جرس التنبيهات باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. allez au revoir et à demain ان شاء الله.